عسلامة الناس الكل. اليوم رجعت لكم في اطار الديفي اللي عملته دنيا نو هيلثي فود. نينتي هيلثي. على ذيك رجعت للديفي. به قلت دنيا عملت لنا ديوا سويتنيس، عملت لنا ديفي نينتي هيلثي. دونك حتى انا نينتي هيلثي لهنا باش نعمل اكله يونانيه الاصل اسمها موساكا ولي زانغريديون. نرجعوا للوصفه نتاعنا. الوصفه هذه يا سيدي قبل سيدي كيما ما تشوفوا تتطلب الاوبرجين، تتطلب الباذنجان والقرع الاخضر والبطاطا تو سامبلومون كيما قلت. اسمه القرع كيما تشوفوا الباذنجان قصيتهم من الصباح وعملت لهم الملح وخليتهم باش يسقطروا باش كي نقليهم الباذنجان ما يشربليش الماء، ما يشربليش الزيت كوا، فهمتوا؟ باش نغسلو ونرشفو من الملح وما الى ذلك. البطاطا قصيتها هكا رونديلات باش نقليها وحدها سبيسيال، خاطر نحب نقليها في زيت وزبده، نحب الكون تاعها كيما الكراتان، نعملها كيما الكراتان. وتبعون زاده الفله هالموساكه هذه باش نحتاجوا صوص اللي باللحم المفروم اللي تعمل تقريبا كيما صوص اللازانيا، بيان سور لا فيها الاسفنالي على واحد. القرع انا الحقيقه ما خرجتش، عندي مده ما قضيتش، ما عنديش لحم جديد وكلها، دونك هذاك عندي الحطرف اللحم بقري رحيته على الاخر وضحكت عليه في الرحيان، على ذاك جا رهيف على الاخر وطيبت مع قلت ورحيت له شويه طماطم فخي وبصل وطماطم كيما قلت. عملتها صوص عاديه صوف كو ما حطيتش فيها المره هذه قفه كيما متعوده، وحطيت فيها كيبات رند وطابت وعملتها حطيتها. باهي اونتر طون باش نحط الباذنجان نتاعي يتقلي ولا الحاجات بربي رومارك جوست خاطيه ديفي وخاطيه كل شيء تهم الصحه، باللي تهم الصحه. كل قايل الصوص المفروض طيبتها، اما برشا نساء مثلا طيب الفطور تخليه مثلا العشيه تخليه في الطنجره، ما عادش تعملوها عايشكم، ما عادش تعملوها. راو كل حاجه في هالدنيا ما نحبش نطول، اما قلت راو كل حاجه، راو اللطف المرض الخايب الكونسير. يعني كنت عملت الدراسات بين انه كله نتيجه كبيره منه هو العادات السيئه اللي نحنا مكتسبينها ونعملوا فيها في عاداتنا. معناتها اختي كي طيبي كلك سوا، طيبتي في ستانس، طيبتي في تيفال، طيبتي في اي حكايه نحيه وحطيه في معون. انا راني حطيته في البلاستيك زاد هو نتاع ميك، لا ما مش هيلثي زاد، يعني دو بريفيرونس راني حطيته في واحده باللار. علاش؟ خاطر الطماطم والملح والزانغريديون هذيكم يتاكدوا مع الماتير، فهمتوا؟ وياخذوا منها دي برودوي سامين يعملوا المرض. ونحنا كيما قلت ماخذين عادات تشوفوها في التلفزه، راهي كل عادات سيئه طلعت خاطر الناس تحب تبيع وما عندها ضمير. وتعلمنا نشوفوا الشيف الفلاني ولا نشوف بوبليسيتي الفلانيه في المسلسل، يعني بغيفمون مثلا ثم ناس طيب بالماجي ولا طيب بالكنار، ثم ناس مثلا تستعمل كورن فليكس، ثم ناس تستعمل نسكافيه، ثم ناس بتبيع كزيت القليل هذاك كل مضر، ما ثم ما اتعس منه. قلت نحنا عندنا قبل تفكروا زيت سانغو سموه ولا زيت الحاكم ولا زيت العبيديه ولا شي يسموه، قبل يجي فك الدبيب بالبلار هذاك كانوا يجي في عجل شحم في البرد يعدوهم للمصنع يذوبوهم كانوا سم. قلت علاش قلت زاد الكورن فليكس وحاجه اي حاجه معده صناعيا، يعني تغير شكلها صناعيا. مثلا القهوه ما كانتش على صيغتها الطبيعيه، الكورن فليكس مش على راهو مضر بالطبيعه. اللحم حكايه اخرى، الدجاج حكايه اخرى. صدقوني والله ما تقلقوا رواحكم شويه، برك تدخلوا على جوجل وتشوفوا الدراسات اللي تعاملت على الكونسير اللي اشتراها كوزي من الماكله، اشتراها كوزي من الماكله ومن العادات السيئه اللي نحن تعودنا نعمل فيها. ونحطوا شويه، نحطوا اللحم في الساشيت النيلون اللي يجيبوا فيها من السوق، ساشيت الكحله هاو مدري شنو، يا ربي راني نسيت راني. يعني وقت اللي نقولوا هيلثي ولا مش هيلثي، هنا راهو هيلثي مش بشرط معناتها ريجيم، نو. هيلثي راه مجرد انك تطيبي في الدار بحاجات انت محافظه عليهم هيلثي. يعني وقت اللي طيبي حاجه في الدار انت اللحم متاكده السورس منين، الطماطم عارفه منين،
حتى طماطم الحكوك راهي فضيحه زايده فضيحه. ماذا بينا الفخي. الخضره منين هذيك انا طولت الموضوع هو طويل على الاخر ديجا ومتعمق. اما حبيت نقول الناس اللي عامله ريجيم ماذا بيها تحافظ على ريجيمها، راهو الماكله هذه باش تضيع على ريجيمها. والناس اللي عملت ريجيم وقصت عليه فابيس راهو كل فتره قلت، والناس اللي كانت عامله ريجيم وهكا ماذا بيه تحافظ على الريتم انها ما تاكلش حاجات فريمون مش هيلثي. اما مريره في الجمعه مريرتين راهو ما تعملش حاجه جراف، راهو عادي جدا. راهو يعني باش نلخصها على الاخر ونقص الكلام ثرثره، بخلاف الرجيم ولا مش رجيم، اوسخ حاجه في الدنيا هي السكر الابيض، السم الابيض. دونك تنجمي تاكلي تحب عليه وتخافي من السكر. ها ريتو قليل ولا لا متعلمين بتوع المدارس التوني. ها نقلت الباذنجان لهنا ونقلت البطاطا لهنا، بعد باش نزيدهم شويه زبده. شفتوا متعلمين بتوع بالله. ونرجع لحكايه الكونسيرفيون. تفكر الجو البودر، الجو البودر لا، الجازوز الكولوري لا، الشيبس لا. تحب تاكل شيبس مره في القارن مش جديد. كما ما نشوف يعني برشا ناس يطيبوا زاده في الالومنيوم. نفهم ان الالومنيوم يعني ناس معينه تستعمل فيه، الالومنيوم بالله يجيب تنظر كيف تطيبي بها سالك ما تستعملش الالومنيوم يعيشك. الالومنيوم جرب انك تشوفي انت وحدك وضعيفه تغلي فيه الماء، تخليه يغلي شويه وتكتب خضراء ولا خضراء، ما بالك ماكله فيها ملح طماطم بالأكسد بالفاعل سم صافي للمنسف. وتوا بعد ما كملت قليتهم هذاكم وحطيتهم يبردوا شويه، جاي دور البيشاميل والضو عامل فيا ما نعرفش اصلا نصور بيه الايباد. لازم نسكر باين هنا دور كيف نغرف الزبده وعليهم كيف نغرف فرينه وحطيهم اكثر من نص حليب، حطيت فلفل اكحل شويه ثوم شايح ملح ونورد مسكر. وهكا بعد ما نكمل نطيب هالبيشاميل هذا كان باش نعمل المونتاج نتاع هالموساكا ونوريكم اللي نحنا لازم تكون حاجه عنا عجين في الانغريديون تاع النو هيلثي فود. نوريكم الانغريديون الاخير هو عندي خبز كما تشوفوا فتفت كيكه باش نرحيه كانه شابلور، وباش نزيدو بارميزان وتنوريكم كيفاش باش نحطو مع الموساكا. هاكا ريحيتو. وهذيك الفوقاني راهو هذا بارميزان ديجا ما عنديش برشا كيما قلت لكم ما قضيتش ما زلت، باش نزيد نعملو راح باش يدخلوا في بعضهم. وعندي جبن اخر باش نحطو بيان سور. باهي هاكا في المعون خاطر نسيت اسمه تو حطيت شويه بشاميل. تو باش نداري شويه خبز الساعه هكا راني مش قاعده نشوف بالقدا. وينو توا فرشت الطبقه الاولى نتاعي بطاطا، متنسوش تحطوا لها الملح باش تطلعلكمش مسوسه. ايش نحط فوق منها؟ نحط فوق منها شويه بشاميل وشويه من الصوص ونفردها وهكا دواليك. وينو كيما قلت لكم عملت صوص بشاميل والصوص وحطيت فوق منها بيان سور جبن مالي كل ماكله المشخشخه والبنينه يا معلم مش تطلع بنه على بنه يا بابا. باهي هكا عملت طبقه بطاطا، طبقه قرع، الطبقه الاخرانيه هذه الباذنجان عملت عليها كالعاده صوص. تو ما تبقى لي من البيشاميل باش نحطها باش نكمل الخبز وندخلها للفور عادي. كاو كيما قلت لكم كملت الشابلور الخبز بالبارميزان حطيتهم باش ندخلها للفور على درجه على 200 درجه حكايه ربع ساعه من الوقت. وراني لين باش نغطيها بالالومنيوم لا بالبابي كويسون لا حتى شاعله خاطر كل شيء فيها طايب دوبه باش تدخل الفور تتفاعل مع بعضها وتاخذ من طعم بعضها من الصوص وما الى ذلك ونخرجها. ذاتس ات. واللي باش يشوف حكايه الشابلور وات ذس نو راهو عادي. وحبيب قلبي جيمي اوليفر عملها في قداش من وصفه في صوصات في شرب ويعملها هي راهو تنويع اللي هي في الوصفه الاساسيه نتاع موساكا. كله اللي حطيته كله موجود الا الشابلور هذا مش موجود. انا حطيته جوست باش ادابتيه للريسيت نتاع لي زانغريديون تاع الديفيني موني بلوس. راهو
فوالا المساكن تاعنا خرجت. الحق باش ياكلها زوجي العزيز، خاطرني انا ما ناكلش الباذنجان نكرهو. كليت عدسك اهو، بلاش الحمد لله، الحمد لله يا ربي.